أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم। एक आवाज में, आगे पीछे नहीं, साउंड सेम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل, قل ऊपर देखना लेसन के सामने, قل قل أعوذ أعوذ برب الناس برب الناس. قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس. ملك الناس ملك الناس. إله الناس إله الناس. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس. ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.